من أين أيها الشيخ؟ من تلك القرية. وفيما خروجك إلى هذا الخلاء وأنت على هذه الحال؟ وما شأنك أنت؟ أسأل عن الديار وأهلها. هم في أبأس حال لما رموا به. وما ذاك؟ ذاب عنهم خير الناس واستبدلوا بشرهم. من تقصد؟ دعني أيها الرجل، فلا طاقة لي بمحادثة عابر في مثل هذا الحر. أسألك عن الحجاج، فما رأيك فيه؟ لعنه الله، فما قدم الحجاز ولا ولي عليها شر منه. قبحه الله وقبح من بعثه. أتعرف من أنا؟ وما يهمني أمرك لأعرف. أنا الحجاج. أتعرف من أنا؟ لا. أنا مجنون بني عجل، ويأتيني الصرع مرتين في اليوم ويذهب عقلي، وهذه واحدة منها. خذ هذا المال يا مجنون بني عجل، واستعن به على صرعك وجنونك.